شهر واحد أهبل العيلة. اللي مواليد شهر 2 أبو المصايب. اللي مواليد شهر 3 مجنون البيت. اللي مواليد شهر 4 اللي لسانه حلو. اللي مواليد شهر 5 مشكلنج البيت. اللي مواليد شهر 6 الهادي. اللي مواليد شهر 7 خدام البيت اللي بروح وبيجي. اللي مواليد شهر 8 محبوب البيت. اللي مواليد شهر 9 الفضولي تاع البيت. اللي مواليد شهر 10 الحنون. اللي مواليد شهر 11 جاسوس البيت. اللي مواليد شهر 12 اللي بضل يحكي وهو قاعد في البيت.